متابعي قناة تبريد وتكييف المعاصر، نتمنى أن تكونوا في أحسن الأحوال. إذا كما ترون غادي نشرح لكم اليوم، ندير فيديو الثاني بنفس لانستالاسيون، نشرح لكم لي كومبوزو إلكتريك أو لا لي زورغان إلكتريك، سوا لي زورغان سيكوريتي أو لا سوا ديال ريغيلاسيون ولي زورغان فريغوريفيك. دونك كما كتلاحظوا هنا كومبريسور سومي ارميتيك، غادي نتكلموا عليه الاولاني شنو فيه في لي زورغان ديالو كاملين. دونك هو ديماراج بارت ويندين، مواتي الاولى مواتي الثانيه، اطوال الاولى واطوال الثانيه. دونك تيرميستونس، دونك كريوان، تيرميستونس كريوان. نفس الوقت عندنا دلتا بي ديال كريوان، وعندنا الريزيستونس كارتير ديال الزيت، وعندنا الكتروفان باي باس ديال الكمبريسور ديماراج فيد، وعندنا فونتيلوت الكيلاس مونوفازي. دونك غنبداو بالكمبريسور. دونك كومبريسور مواتي الاولى هي هذه، مواتي الثانيه هي هذه. دونك قبل هادشي كامل باش نبداو من الاول، قبل هادشي كامل قبل ما يديماري الكمبريسور كتاكسيتا الكتروفان ديال باي باس او لا الكتروفان ديال ديماراج فيد. دونك هاد الدور ديالها هو الالكتروفان كتخوينا الريفولمون او فيغ لاسبيراسيون، يعني ليغاليزاسيون بريسيون. دونك كتاكسيتا هي الاولى، كيرجع الغاز اللي عندنا في بارتي دو الريفولمون من الريفولمون او لا من فان دو الريفولمون الكمبريسور حتى كلابين اونتي روتور. دونك هاد الغاز اللي كاينه في هاد التيوتري ولا في هاد البارتي كديشارجا فيغ لاسبيراسيون باش الموتور يديماري مزيان. دونك هادشي هذاك شنو كياسيرينا واحد طومبوريزاتور كا تي ان. انطلاقا من هادشي ما شنو كنستنتجو ملي كيجينا لودر بلاك الكترونيك كتاكسيتا الكتروفان باي باس، كتبقى الكتروفان باي باس واحد سيغتان طون ديال 0.6. مورا ديك التايمر كيعطي لودر مواتي الاولى تخدم، ونفس الوقت كيتاكسيتا واحد طومبوريزاتور ديال المواتي الثانيه اللي هو كاتي 2. دونك كيبقى كيعطي واحد لودر او لا واحد كيبقى واحد 0.5 سكوند كيتاكسيتا المواتي الثانيه. ملي كتاكسيتا المواتي الثانيه كيتحل الكونتاكت ديال المواتي الثانيه باش نديزيكسيتو الكتروفان ديال باي باس. دونك فوالا هاد التايمر الاولاني، هاد التايمر الثاني ديال الباي باس ديال بارت ويندين. كونتاكتور الاولاني، كونتاكتور الثاني. الكمبريسور هو هذا، مواتي الاولى مواتي الثانيه، يعني اطوال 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 اطوال. مواتي الاولى كتدخل موراها الثانيه. دونك ملي كيديماري الكمبريسور صافي كيبقى خدام حتى تجيه لودر عاوتاني من بلاكي الكترونيك باش يسكت بالباوند داون. دونك غادي نشوفوا لي كومبوزو الكتريك ديالو. كاينه كريوان. دونك كريوان هو هذا 11 14 هو كونتاكت المارش، يعني كونتاكت عادي. وملي كيكون عندنا ديفو كيولي كونتاكت ما بين 11 و 12 كما كتشوفوا هنايا 11 و 12. دونك 11 و 14 كونتاكت فيرمي، كونتاكت ديفو هو 11 12. دونك هنايا لاليمونطاسيون نوتر في موطع النوتر وفاز موطع الفاز. دونك ما خصناش نقلبوا لاليمونطاسيون. دونك كيما كتشوفوا النوتر بوحديتو والفاز بوحديتو، يعني ما كنقلبوهمش في هاد الكريوان. دونك هذه الدور ديالها شنو كدير لنا؟ كتعبر لنا عندها واحد سونت بي تي سي في موتور الكتريك ديال هاد الكمبريسور. دونك هذه السوندا هي هذه بي تي سي، وعندها علاقه مع بلاك الكترونيك اللي كاينه في الكريوان داخل. الكريوان هو هذا، لا سوند هي هذه كتبروتيجي لنا موتور الكتريك ديال الكمبريسور. الى سخن موتور الكتريك ديك الكريوان كيقطعنا على الكمبريسور. دونك نشوفوا ديال طابي كتحمي لنا الكمبريسور الا كان شي مشكل في الليبريفيكاسيون، الا كان البومبا فيها شي مشكل او لا الفيتر الزيت، حيت الفيتر الزيت كاين هنا، حيت الزيت كيجي من الكارتير وكيمشي لابومب تليبليفي الكمبريسور. اي موطع فيه احتكاك كيوصل له الزيت. دونك هاد ديال طابي الا كان شي مشكل في لا بومب او لا مشكل في الفيترو او لا اون جينيرال في الليبريفيكاسيون، هذه كتقطع لنا على الكمبريسور. سيكوريتي ديال الكمبريسور كدار في لي كومبريسور اللي عندهم لا بومب انتيغري. دونك كاينه ريزيستونس الكارتير كتسخن زيت الكمبريسور. ريزيستونس الكارتير كيوصل لها الضوء ملي كيكون الكمبريسور ساكت،
كيوصل لها الضوء هي. دونك عندنا فونتيلو ديال الكيلاس. ها الفونتيلو الكيلاس كيبردنا على الكيلاس ديال الكمبريسور. دونك اون فوا يدخل المواتسي الاولى ديال الكمبريسور كيوصل لها الضوء باش تخدم مع الكمبريسور وكتوقف مع الكمبريسور، ولكن مع المواتسي الاولى. غادي نشوفوا الفونتيلاتور. الفونتيلاتور الاولانيه ديال الكوندونسور كتدخل ديريكت مع الكمبريسور، يعني اون فوا يدخل كونتاكت ديال الكمبريسور كيدخل كونتاكتور ديال المواتسي الاولى، والمواتسي الثانيه كتخدم بالريغيلاسيون، يعني حتى الا احتاجناها، الا طلعت لا بريسيون اش بي مثلا 17 ونص او 18 كتدخل الفونتيلاتور الاولى، وملي كتهود لا بريسيون بواحد ديفيرونسيال كتخرج الفونتيلاتور الثانيه، يعني كنخدموها في الحاله الا احتاجناها، الا طلعت لا بريسيون. دونك كما كتلاحظوا هنايا لا فالور ديال لونكلونشمون هي هذه، لا فالور لونكلونشمون اللي هي تقريبا 19، والديفيرونسيال يعني فونتيلاتور الثانيه ديال الكوندونسور غتدخل في لونكلونشمون اللي هو 19 وغتخرج في الديكلونشمون اللي هو لونكلونشمون لا بلاج ديال لونكلونشمون ناقص ديفيرونسيال 19 ناقص 2 هي الديكلونشمون ديال الفونتيلاتور، واللونكلونشمون هو 19. دونك عندنا هذه. وبالنسبه للبريسوستا ديال ريغيلاسيون سيكوريتي، دونك هذه بريسوستا بي بي، يعني موتور ولا كومبريسور غادي يخرج باوند داون، غادي يتيري الفيد وغادي يوصل 0.5 وغادي يقطع على الكومبريسور، يعني لونكلونشمون ديفيرونسيال، لونكلونشمون ناقص ديفيرونسيال كيعطينا الديكلونشمون. دونك 2 ناقص 1.5 تساوي 0.5 غادي يسكت الكومبريسور بالباوند داون. هنايا عندنا بريسوستات سيكوريتي اش بي، دونك هذا كيمشي الاش بي ديال الكومبريسور، ديما كنديروه في لو كورب بالكومبريسور. اون فوا نقدروا شي مره نشدوا الفاندروف والمون نساوه، دونك هذه غطلع لا بريسيون ديال الاش بي، غادي تقطعنا بالسيكوريتي اللي هو 26 عفوا. دونك عندنا 404، ونفس الوقت الا طلعت لا بريسيون ديال لانستالاسيون كتقطعنا ديك بريسوستات ديال السيكوريتي ديال الاش بي. هادشي اللي كاين. وكيبقى لنا الكتروفان بلا لين ليكيد كتاليمونطا حتى هي من كتوصل لنا ملي كتهود لا طومبيراتير د لا شومبر كتاكسيتا الكتروفان، وملي كديزيكسيتا وملي كتوصل لبوان كونسين كديزيكسيتا وكيدير ريكيبيراسيون ديال الغاز وكتقطع بالبي بي ديال ريغيلاسيون. كيبقى لنا ريزيستونس دي جيفراج، دونك هذا هو ريزيستونس دي جيفراج كتكوموندي فيه بلاكي الكترونيك. دونك هو هذا كونتاكتور ديال دي جيفراج كتكوموندي فيه هاد بلاكي الكترونيك. فوالا هادشي اللي كاين. كنتمنى الفيديو يعجبكم وتحيه لكم، وتابوناو في لاشين ديال قناه تبريد والتكييف المعاصر. وكنشكروا الاخوان ديالنا في المغرب واللي خارج المغرب، وتحيه الاخوان الجزائر تونس ليبيا كيتابعوا القناه، وشكرا لكم.